خويا، من رخصتك. اخوي، تفضل. هذا البيت الكم؟ لا، هذا ايجار، مو بيتنا. زين، هاي السيارة الك؟ لا، هاي مو مالتنا، مال جوارينا. احنا ناذرين نذر ونساعد بس الفقراء. زين، انت عندك راتب؟ مرتك موظفة؟ لا وعيونك، عطال بطال، اصلا حتى ما متزوج، واقع من السطح. زين، انت عندك جهال؟ اي، عندي 7 جهال واحتار حتى شو اوكلهم. احنا اخوتك وان شاء الله ما نقصر وياك. انا اموري كلش داج وحتى ما عندي فلوس زين باع لحيتي. اريدك تعذرني، بس لهذا السبب كثرت بالاسئله على مود النذر ما يروح للاغنياء. رحم الله والديك، الله يكثر من امثالك. اعطيني انا ابني. هاك هاي كيكه وعصير. راح اموتن، راح اموتن واترك جروحي الزمن كلها وراي. احنا فصلنا مليارين.